بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم الله في الدرس 25 من المستوى الثاني الذي أشرح لكم فيه مهارة التحليل المقطعي. في هذا الدرس سأشرح لكم خلاصة بحر الكامل. نمط هذا البحر حسب الدائرة العروضية هو متفاعل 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 متفاعل، فهو سداسي الأجزاء ويتركب من تفعيلة واحدة أو من جزء واحد، هو متفاعل. كما عودتكم الشق الأول من القاعدة هو التغييرات التي تصيب هذا الجزء وهو متفاعل، وهذه التغييرات تنقسم إلى تغييرات بسيطة أو فردية أو مفردة، وإلى تغييرات مركبة أو زوجية أو مزدوجة. التغييرات المفردة التي تصيب متفاعل في بحر الكامل 6. التغيير الأول القطع، وقد عرفناه سابقا، وهو حذف آخر الوتد المجموع وتسكين ما قبله. لاحظوا معي، متفاعل تنتهي بوتد مجموع، فالقطع هو أن أحذف آخر الوتد المجموع. لاحظوا معي، التغيير يأتي من الآخر لأن الآخر هو مكان التغيير، والتغيير جر إلى تغيير آخر، فقد حذفنا آخر الوتد وسكننا ما قبله، وبهذا تنتقل متفاعل إلى متفاعل، لأني حذفت النون ثم أسكنت اللام، ومتفاعل هذه تساوي فعيلات في قيمتها، فنقول مباشرة متفاعل إذا دخلها القطع تحولت إلى فعيلات، لأن القيمة واحدة كما ترون، فعيلات. القطع حذف آخر الوتد المجموع وتسكين ما قبله. التغيير الثاني وهو جديد لم يمر بنا سابقا وهو الحذذ، والحذذ هو حذف الوتد المجموع من آخره، يعني يحذف هذا كاملا، المقطع كاملا، الوتد المجموع. فإذا حذفنا عل بقيت متفا، ومتفى هذه تساوي فعل في قيمتها، متفى فعيل. لذلك نقول متفاعل إذا دخلها الحذذ تحولت إلى فعيل. طيب، التغيير الثالث الإضمار، وهو تسكين الثاني المتحرك. عندنا متفاعل، الثاني هو التاء وهو متحرك، فيصبح بالإضمار ساكنا متفاعل، ومتفاعل تساوي في قيمتها الموسيقية مستفعل، مستفعل. فنقول متفاعل إذا أضمرت أو إذا دخلها الإضمار تحولت إلى مستفعل. التغيير الرابع هو الوقص، والوقص هو حذف الثاني المتحرك. لاحظوا معي، الإضمار تسكين الثاني المتحرك، أما الوقص فهو حذف الثاني المتحرك، يعني حذف هذه التاء، فإذا حذفنا التاء تحولت متفاعل إلى مفاعل، مفاعل كما ترون، مفاعل. هنا الثاني المتحرك الذي كان هنا حذفناه. التغيير الخامس هو التذييل. لاحظوا، التذييل مأخوذة من الذيل، وهو أن يزاد على آخر التفعيلة. لاحظوا، زيادة ساكن على ما آخره وتد مجموع، هذا الوتد المجموع يزاد عليه ساكن، فهذا الساكن بمنزلة الذيل، لذلك قلنا التذييل. فمتفاعل إذا زدنا عليها ساكن، وقد كتبت النون حتى تتضح الفكرة، فكرة الساكن، فتتحول متفاعل إلى متفاعلان، واجتماع الساكنين هنا مقبول لأنه يكون مع الوقف. طيب، الترفيل هي زيادة أكثر من التذييل. لاحظوا معي هنا زيادة ساكن على ما آخره وتد مجموع. الترفيل زيادة سبب خفيف، السبب الخفيف متحرك مع ساكن على ما آخره وتد مجموع، فهذه متفاعل زدنا عليها السبب الخفيف، أنا رمزت له بلن، متفاعل لن، متفاعل لن.
فتتحول أو تساوي متفاعلات. فنقول الآن متفاعل إذا دخلها الترفيل تحولت إلى متفاعلات. إذن التغييرات التي تصيب متفاعل تنقسم إلى تغييرات بسيطة وتغييرات مركبة. التغييرات البسيطة أو المفردة 6: القطع وتتحول به متفاعل إلى فعيلات، الحذف وتتحول به متفاعل إلى فعل، الإضمار وتتحول به متفاعل إلى مستفعل، الوقص وتتحول به متفاعل إلى مفاعل، التذييل وتتحول به متفاعل إلى متفاعلان، الترفيل وتتحول به متفاعل إلى متفاعلات. هذه هي التغييرات البسيطة. أما التغييرات المركبة فلدي نوعان من هذه التغييرات. الأول هو أن يجتمع الحذف مع الإضمار، وقد عرفنا أن الحذف هو حذف الوتد المجموع من آخر التفعيلة أو من آخر الجزء، والإضمار هو تسكين الثاني المتحرك. فلاحظوا معي، إذا حذفنا الوتد المجموع بالحذف يبقى من متفاعل متفا يعني هكذا. ثم إذا دخل الإضمار على هذا أصبح الثاني المتحرك ساكنا، فبالجمع بين الأمرين ستكون النتيجة هكذا: متفا. ومتفا هذه تساوي فعل. إذن سنقول متفاعل إذا اجتمع فيها الحذف مع الإضمار، أي إذا كانت حذاء مضمرة، فإن تعاملنا معه على أنه جزء فنقول هذا الجزء إذا كان أحذ مضمر فإن متفاعل تتحول إلى فعل كما ترى. طيب، النوع الثاني من التغييرات المركبة هو اجتماع الطي مع الإضمار. الطي هو حذف الرابع الساكن. طيب، حذف الرابع الساكن، لاحظوا متفاعل، الرابع الساكن وهو الألف، لاحظوا متفاعل، هذه الألف ستحذف، ماذا يبقى؟ متفاعل. تبقى متفاعل بتوالي 4 المتحركات كما ترون مع الإضمار وهو تسكين الثاني المتحرك فتصبح متفعل. إذن النتيجة أن متفاعل تتحول إلى متفعل، ومتفعل هذه تساوي في قيمتها مفتعل، ومفتعل أخف، والقيمة الموسيقية واحدة. لاحظوا معي، متفاعل إذا اجتمع فيها الطي مع الإضمار، الطي تحذف الألف حذف الرابع الساكن فيبقى متفاعل بتوالي 4 متحركات، فيدخل الإضمار وهو تسكين الثاني المتحرك فتصبح متفعل، ومتفعل هذه تساوي مفتعل. طبعا العلماء جعلوا للطي مع الإضمار مصطلحا هو الخزل، والبعض يقول الجزل، ولكن الأشهر هو أنه الخزل. لذلك نقول إذا دخل الخزل متفاعل تحول إلى مفتعل. هذا هو الشق الأول من القاعدة، وهو التغييرات التي تصيب متفاعل. 6 تغييرات بسيطة وتغييران مركبان. التغيير الأول اجتماع الحذف مع الإضمار، وبه تتحول متفاعل إلى فعل، والثاني الخزل وهو اجتماع الطي مع الإضمار، وبه تتحول متفاعل إلى مفتعل. الشق الثاني من هذه القاعدة أو خلاصة بحر الكامل هو استعمال العرب للبحر.
كيف استعملت؟ استعملت العرب بحر الكامل على نمطين: النمط الأول الكامل التام، والنمط الثاني الكامل المجزوء. والفرق بين التام وبين المجزوء لاحظوا معي، قلنا حسب الدائرة العروضية بحر الكامل يتكون من 6 أجزاء، 3 في الشطر الأول و3 في الشطر الثاني، وهذا هو معنى التمام. لذلك لاحظوا معي: متفاعل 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 متفاعل، هذا معنى التمام، سداسي الأجزاء. أما المجزوء فيحذف الجزء الأخير من الشطر الأول والجزء الأخير من الشطر الثاني فيصبح رباعي الأجزاء كما ترون هنا. إذن في البداية العرب استعملت بحر الكامل على نمطين: استعملته تاما واستعملته مجزوءا. الكامل التام له 5 صور، والكامل المجزوء له 4 صور. سنتعرف الآن هذه الصور. الصورة الأولى من الكامل التام، لاحظوا معي، قلنا تبنى الصور على العروض وعلى الضرب، أما الحشو فالتغييرات فيه غير ثابتة. الصورة الأولى من الكامل التام تكون العروض فيها صحيحة متفاعل، لاحظوا معي لم يدخلها أي تغيير، صحيحة. طيب والضرب أيضا صحيح. طيب الصورة الثانية العروض صحيحة والضرب فعلات. ما التغيير الذي يحيل متفاعل إلى فعلات؟ لاحظوا معي هنا القطع. إذن سنقول العروض صحيحة والضرب مقطوع. جميل. طيب الصورة الثالثة لاحظوا معي العروض متفاعل، إذن العروض صحيحة، أما الضرب فتتحول فيه متفاعل إلى فعل. لاحظوا معي فعل هو اجتماع الحدث مع الإضمار. إذن سنقول العروض صحيحة، وأما الضرب فهو أحذ مضمر. أحذ مضمر دخله الحدث مع الإضمار. طيب الصورة الرابعة لاحظوا معي العروض فعل. التغيير الذي يحيل متفاعل إلى فعل لاحظوا معي هو الحذف، لذلك سنقول العروض هنا حذاء، يعني دخلها الحذف. طيب والضرب فعل أحذ، أي دخله الحذف. طيب الصورة الخامسة أيضا العروض حذاء والضرب فعل، أي أحذ مضمر، أحذ مضمر. إذن العرب في الكامل التام استعملت الكامل التام على 5 صور. الصورة الأولى العروض فيها صحيحة والضرب صحيح. الصورة الثانية العروض فيها صحيحة والضرب مقطوع. الصورة الثالثة العروض فيها صحيحة والضرب أحذ مضمر. الصورة الخامسة العروض فيها حذاء والضرب أحذ. الصورة الخامسة العروض فيها حذاء والضرب أحذ مضمر. هذه الصور الخمس هي صور الكامل التام في الاستعمال العربي. طيب الكامل المجزوء له 4 صور. الصورة الأولى لاحظوا معي متفاعل، يعني جاءت العروض صحيحة. طيب والضرب متفاعل أيضا جاء الضرب صحيحا. هذه هي الصورة الأولى. الصورة الثانية لاحظوا معي العروض أيضا صحيحة، ولكن الضرب متفاعلان. التغيير الذي تتحول به متفاعل إلى متفاعلان هو التذييل. فسنقول الصورة الثانية تأتي فيه العروض صحيحة ويأتي فيه الضرب مذيلا، يعني دخله التذييل مذيل. طيب الصورة الثالثة لاحظوا معي العروض صحيحة والضرب متفاعلات. التغيير الذي تتحول معه متفاعل إلى متفاعلات هو الترفيل كما ترون هناك. لذلك سنقول الصورة الثالثة
تأتي فيها العروض صحيحة ويأتي فيها الضرب مرفلا. مرفل دخله الترفيل وهو زيادة السبب الخفيف على ما آخره وتد مجموع. الصورة الرابعة، لاحظوا معي، العروض صحيحة والضرب تحولت فيه متفاعل إلى فعيلات وهو القطع، لذلك سنقول في الصورة الرابعة جاءت العروض صحيحة وجاء الضرب مقطوعا. هذه هي الصور، صور الكامل التام وصور الكامل المجزوء، وهذا كله هو الشق الثاني من القاعدة وهو استعمال العربي له. بقي الآن بعض التنبيهات. لاحظوا معي هنا في متفاعل هنا وهنا وهنا، ومتفاعل هنا، وأيضا في فعيلات، وأيضا في فعل، وفي فعل هنا، وفي فعل هنا. نظرا لكثرة استعمال هذا البحر يجوز دخول الإضمار في العروض وفي الضرب في هذه المواضع، والمراد بالإضمار هو تسكين الثاني المتحرك. ما معنى هذا الكلام؟ يعني تأتي القصيدة على هذه الصورة: متفاعل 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 متفاعل، ثم يأتي في بعض الأبيات متفاعل بإسكان الثاني المتحرك هنا أو هنا، فتأتي القصيدة الأبيات في القصيدة الواحدة بعضها متفاعل صحيحة وبعضها مضمرة متفاعل التي تحول إلى مستفعل، وهذا لا يضر هذه الصورة، فتظل الصورة على الأصل. فنقول البيت من الصورة الأولى العروض صحيحة والضرب صحيح، إلا أنه دخله الإضمار جوازا، كما قلنا في بحر الوافر دخول العصب جوازا، فتكون أبيات الوافر مخلوطة، الصحيح مع المعصوب، هنا الصحيح مع المضمر. أيضا هنا في متفاعل هنا ومتفاعل هنا، هذه كلها متفاعل. أيضا هنا متفاعلان، لاحظ معي الثاني متحرك، متفاعلات الثاني متحرك، فعلات الثاني متحرك. في كل هذه المواضع يجوز دخول الإضمار، والمراد بالجواز هنا هو أن تكون بعض أبيات القصيدة مثلا هنا متفاعل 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 متفاعلات، ثم يأتي أحد الأبيات متفاعل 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 متفاعلات، فهذا جائز. نقول الأبيات من الصورة الثالثة التي أتت فيها العروض صحيحة وأتى الضرب فيها مرفلا، ثم نشير في التنبيه عند كتابة التقرير ولكن دخله الإضمار جوازا، والإضمار من التغييرات الحسنة الشائعة في هذا البحر. بقي أن أنبه إلى أن الوقص والخزل قد يدخل في متفاعل الصحيحة هنا. لاحظ متفاعل الصحيحة هنا ومتفاعل الصحيحة هنا، قد يدخلها أيضا الوقص وقد يدخلها الخزل، إلا أن هذا الدخول نادر في كلام العرب، وسيأتي معنا إن شاء الله تعالى في اللحظة المناسبة حين أجمع جميع هذه التغييرات. سأذكر لكم أن بعض التغييرات حسنة وبعضها قبيحة، وأن الحسن والقبح مبني على كثرة استعمال العربي للتغيير، فهذا سيأتي إن شاء الله تعالى، ولكني أردت أن أنبه إليه هنا. إذن الإضمار يدخل في هذه الصور إسكان الثاني المتحرك، وهو حسن كثير في أشعار العرب. ولا بد أن نقول أيضا قد يدخل الوقص وقد يدخل الخزل، وإن كان قليلا نادرا، وسيأتي حكمه إن شاء الله تعالى. وبهذا أكون في هذا الدرس قد فصلت خلاصة بحر الكامل، فذكرت التغييرات التي تصيب متفاعل، وذكرت الصور والأنماط
التي استعملت العرب عليها هذا البحر، وهو بحر الكامل، بهذا التفصيل الذي ترونه. وكالعادة في الدرس أو في الدرسين القادمين إن شاء الله تعالى، نظرا لكثرة هذه الصور، سأجري مجموعة من التطبيقات أحلل فيها مجموعة من الأبيات تحليلا مقطعيا، كما فعلت في الأبحر السابقة وكما سأفعل في الأبحر اللاحقة إن شاء الله تعالى. وإلى أن نلتقي في الدرس القادم، أستودعكم الله وأسأل الله تعالى لكم التوفيق والسداد.